من هم أولاد مسلم بن عقيل. مسلم عنده 5 أولاد ذكور وعنده بنتين، والبنات أشهر من الأولاد. البنات واحدة سحقتها حوافر الخيل، من هي؟ عاتكة. والتي نجت من كربلاء هي حميدة، وهي الوحيدة التي تكلم عنها مسلم إلى طوع. منهم أولاد مسلم 2 أساميهم عبد الله وعبد الله، و2 أساميهم محمد ومحمد، وولد واحد اسمه إبراهيم. اللي انقتلوا في كربلاء هم أكبر 2، عبد الله ومحمد. محمد وإبراهيم هذول اللي طلعوا لما هجمت الخيل على خيام الحسين 70 كيلو من كربلاء إلى الكوفة، قطعوها من شدة العطش، طاحوا عند بوابة الكوفة. يقولوا جلسوا شافوا غمامة سور الكوفة، وقفوا. احنا نقول بأن ابن زياد ضرب حواجز أمنية، إلا بيدخل الكوفة تفتيش، وطلعت من الكوفة تفتيش. سألوهم انتون هالاثنين من وين؟ قالوا احنا أولاد مسلم بن عقيل. ويقوموا ياخذوهم يودوهم إلى ابن زياد، وابن زياد أمر وقال اسجنوهم، لا طعام تطعموهم ولا شراب تشربوهم، إلى أن اشتد بهم العطش واشتد بهم الجوع. الصغير بيموت، يقول لأخوه الكبير أنا بموت خلاص، ما أقدر أكمل يوم ثاني، وش رأيك تقول إلى السجان بحسبنا ونسبنا؟ خلاص احنا ميتين. فلما قالوا إلى السجان أيها السجان تعرفنا هالاثنين من احنا؟ قال ما أدري، أمر من ابن زياد وسجنتكم. قالوا إليه تعرف علي بن أبي طالب؟ قال هذا سيدي ومولاي أبو الحسن والحسين. قال أما هذا هو جدنا. تعرف مسلم بن عقيل؟ قال أدركته في الكوفة. قال هذا أبونا وإحنا أولاده. فتح لهم باب السجن وقال لهم اطلعوا في الليل لا تطلعوا في النهار. هذا هالسجان قتل وقبره مجهول، اسمه مجهول، ويعد من مجاهيل النهضة الحسينية. زين حين يا ملا ذكرت 4، الباقي من هو؟ واحد يسموه عبد الله الأصغر. يقول هذا طلع ويا 2 من أخوانه اللي تونا جايبينهم اللي انذبحوا في المسيب، لكن هو أغشي عليه قبل أخوة ال2. مرت عليهم قافلة رشوا عليه الماء أفاق. قالوا إليه وأنا عشيرتك وأنا أبوك وأمك؟ قال ليهم حمولتي كلهم راحوا. قالوا عجل ننتظرهم لزين ما يجوك. قال راحوا ولا بيرجعوا يسألوا عني، كلهم راحوا. قالوا عجيب أمرك، يقوم اطلع ويانا إلى البادية. يقولوا أخذوه ودوه إلى البادية وخلوه يشتغل وياهم راعي غنم. سألوا قالوا إلى من تكون؟ قال أنا الغريب. من هو أبوك؟ قال أنا خايف على عمري، أنا غريب ابن الغريب. 5 سنين يشتغل وياه ولا حد يدري بحسبه ونسبه. يقول سنة 66 جاي واحد من أولاد عمهم من الكوفة، جايينهم ضيف في هالبادية. يقولوا هو يرعى الغنم، قاعد يتصوخ الكلام اللي داخل الخيمة، حديث يجر حديث وكلام يجر كلام. إلا يقول ولد عمهم والله الحياة في البادية هدوء، وأنا هناك الكوفة الدنيا قايمة وقاعدة. قالوا إلى وش صاير في الكوفة؟ قالوا جاينا أمير يسموه المختار بن أبي عبيدة الثقفي، ويقتص من قتلة الحسين ومسلم. هذا من اسمع اسم أبوه. يقول دموعه تصب على خده، قرب من صوب الخيمة يسمع ما يشوفوه. قالوا إلى من هو ذا المختار؟ قال والله أنا ما أدري، ولكن كل يوم يجيبوا المئات والعشرات ويقطع رؤوسهم. هذا اللي يقطع أطرافه، ذاك اللي يرميه بالنار، وذاك اللي يغليه بزيت، وذاك وما تشوف إلا الدنيا قايمة. يقول لما سمع بالمختار طلع ذاك ولد عمهم ذيك الليلة. هذا عبد الله اللي يقول أنا الغريب ابن الغريب، راح إلى خيمة عمه. يقول إلى عمه رئيس الحي عمي أنا هذه 5 سنين أشتغل وياك وما طلبت منك طلب، الحين بطلب منك طلب لو تسمح لي. تفضل ولدي. قال أريدك توديني إلى الكوفة. غريب أمرك، شو عندك في الكوفة؟ قال أريد أزور المختار. قال له ولدي احنا أهل بادية، والمختار أمير في الكوفة، ما يدخلون عليه في قصر الإمارة. قال زاحم حالك عمي، أمر مليح. قال علمني وش عندك ويا المختار؟ قال إذا وصلنا عند المختار بتسمع القضية كلها. قال حيرتنا بأمرك يا ولدي، باكر الصباح نطلع الكوفة.
الحاجب اللي على قصر الإمارة لازم يسأل أنت من يا بلد ومن تكون، علشان يعرف أنت من جواسيس بني أمية ما تدخل. إذا تيقنوا أنك من أعوان المختار ذيك الساعة يدخلوك قصر الإمارة. يقولوا وصلوا الكوفة الصباح، وقفوا عند باب قصر الإمارة، سألهم الحاجب يا شيخ من تكون؟ قال أنا فلان بن فلان. قال أما أنت تدخل أيها الصبي من تكون؟ قال أنا الغريب ابن الغريب. قال له ما تدخل، عرفني بحسبك ونسبك ذيك الساعة ندخلك. قال ما أقدر أعلمك بحسبي ولا بنسبي. و4 ساعات واقف قدام قصر الإمارة. يقول له الحاجب قطعت قلبي يا ولدي، ما شفت صبي يلح في الدخول على المختار كثرك. أبدخل على المختار أباخذ منه الإذن، إذا رضى بدخل، إذا ما رضى ترجع إلى بيتكم. يقول دخل الحاجب، أثار المختار على المنبر وزحمة ناس ومستمعة على مد البصر داخل القصر. يقول الحاجب كرهت أقطع كلام المختار، طلعت قلت له صبي أنا ما شفت المختار هذا أكون على المنبر، أنا بدخلك. يقولوا دخل ووقف عند بوابة قصر الإمارة من الداخل، المختار على المنبر. يقول من شاف ذاك الصبي على طول قطع حديثه، نزل من على المنبر، اتخطى رقاب المستمعة، طالعه قال له أيها الصبي عليك شمايل بني هاشم، فمن تكون؟ قال عمي ما عرفتني. قال لا ما عرفتك. قال أنا يا عمي مسلم أبويا وعزوتي، آل هاشم والانذبحوا بالمسيب أخوتي. قال هالكلمة للمجلس طج بالبكاء على مصيبة الحسين، وزينب اللي جت سبيه في بلدكم خالتي. اسمح لي يا المختار، وانذبح يا عمي خالي وداس في صدر الشمار. ما سمعوا إلا الضجة كلهم داخل قصر الإمارة، وحسيناه ومسلماه. وهذا ما قال عنه مسلم إلى طوعة، مسلم ما قال إلى طوعة، قال له يا طاعة ترى ما هي إلا أيام وبتجودكم سبايا الكوفة، وبتشوفي رجل سلاسل في حلقه وأغلال وجامعة، وبتشوفوا سبايا، لكن من هالسبايا عندي بنية صغيرة ب7 سنين، امسحي على راسها، وإذا عندش مقنع حطيها على راسها.